مرحبا متابعيني الكرام. في فيديو اليوم سنتكلم عن عدة أخبار، ونبلش بميا التي وصلت للمغرب عند زكية وأمنية في غياب تام لصديقتها المقربة صفاء المريضة. صديق اللي بعت انت بشعر يا عمري تفتح وعلى إثر ذلك خرجت روبي للتحدث عن غياب صفاء المؤثر. قبل شوي شفت بالقناة عند صفاء انه هي تعبانة، عم بتمر بفترة صعبة. هي اليوم دقت لي بس انا كنت باللايف، فاستذنبت اني انا ما حكيت معها او شيء، عرفتوا؟ رجعت حكيت معه وعرفت انه التليفون مع اختها. وهي صفاء بتجنن قلبها، والله قلب طفله، يعني هي بنت كبيره وواعيه وبتجنن، بس قلبها قلب طفل. يعني قد ما أنا هي طيبه واموره وبتجنن، عرفتوا؟ بجوز انا ماني من النوع اللي اجي لكم مين رفيقي ومين مو رفيقي، بس صفاء وحده من الناس عن جد بتجنن. فخلونا انه هيك نصير نكتب لها كلام حلو، انه صفاء نحن بنحبك ومشتاقين لك وهيك، عرفتوا؟ لانه هي عم تمر بفتره مش حلوه. حتى انا كنا عم نتفق على شغلات حلوه وهيك. أما إيمان فقد أكدت مرة أخرى على أنها جد مقربة من منال رغم ابتعادها عن جو قسمة ونصيب. واو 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 عزيزة عليك منال إيمان. بزاف ظريفة منال، الله يعمرها. كنتي كتهضري عليها دابا، عرفتي عزيزة عليا. أول مرة نطلع مع شي وحدة كتهضر على منال. منال صحيبتي ملي كنا مع بعض. ظريفة والله عزيزة. أنا منال ما كنعرفهاش، تعرفتها دابا في هاد الأيام. والله إلا عزت عليا. ظريفة عندها كتدخل خاطر. انا رحت حتى لدارهم، امها بزاف ناس ملاح، امها تبغيني. عرفتي ايمان كنت خدامه بنتهم كتشبه المنال بزاف. كتعرف فلوريا والله قسما بالله بنتهم كتشبه المنال بزاف. ونختتم بحسين الذي قصف الجميع عندما اعترف بأنه ترند البرنامج الوحيد. للمزيد من التفاصيل تابعوا الفيديو للأخير وتابعونا لنوافيكم بآخر الأخبار والمستجدات. أخذت الترند البرنامج، الترند الأول للبرنامج أخذته وطلعت. حسون أنت والله أنت أحلى شخص بالتيك توك كله وأهضم شخص يا حبيبي أنت. بدون أي مجاملة. ليان أنت ورهان شنو وضعكم؟ لا فيش وضع أبدا ما في وضع. يعني إذا أني ومازن ضيوف تقال عليكم ننزل ترى. لا أنا على فكرة اليوم تعرفت عليها. نفضي الساحة عادي ترى. قصدي أنا ما بعرفك صراحة، أنا هلا صرت أعرفك. بس تعرف يا حسين بس لايقين سوا انتوا. لايقين لا هي مثل فيتي، مثل اخوه مثل خيو. اخوات، نحن اخوات في التيك توك، بس احس نفس المنطقة ساكنين. لا انا بفلسطين. نحن لابسين نفس اللون. اوكي ماشي. حتى انت لابس نفس اللون، بس مازن لابس. نورا ما غلطت، خلص سكر على الموضوع. حسين شو رايك نعمل برنامج قسم ونصيب؟ لا انا صفحه طويته بعد ما لي علاقه. انا ما والله طويته، يعني اذا جاك فرصه ثانيه. ليان نزل شوي انا وياك ضروري. قديمه شيء ما من ماضي خلص. انا وانت ضروري. ليش؟ ورهان خليكم ما تفوتوا جوله دقيقتين ونرجع لكم. يلا ماشي، يلا باي. حسين هلا لو اجاك فرصه ثانيه ما بتروح؟ لو فرصه ثانيه ثالثه رابعه ما حفوت. ليش؟ خلص والله حلو، يعني انت اخر فتره كثير نجحت. ايه اخذت الترند البرنامج، الترند الاول للبرنامج اخذته وطلعت. ما عندي منافسين. تستاهل والله.
اي كان يقول لي حسين، كان قبل الموسم الاول كان يقول لي أورهان فوت، خلينا نفوت سوا، أورهان خلينا نفوت سوا، فوت معي أورهان، نفوت. قال له والله بدي فوت. طب نصيب. قلت له ما فيني. أورهان ما والله بالسيزون 1 أورهان حط انه فلوس همات اكثر. ايه حسين، بس حسين كثير كان حابب فوت، لانه بتعرفوا ليش؟ انا وحسين كنا بنعرف بعض اكثر من الكل، يعني ما كنت بعرف حدا، كنت بعرف حسين وحسين بيعرفني قبل. ما صار نصيب. قلت له هواي، قلت له ادخل بس ما صار. والله لو فايتين كنا فظانة. انا وحسين بس نتجمع كثير بنمزح. ايوه أورهان ليش سند ما يهرج على سند ما بيطلع معه حبايبي. مرحبا يا حبايبي. حسين خلينا نجيبهم هدول نشوف شو وضعهم. ليش هدول طلعوا؟ لك هذا طب شو عم تعمل حسين؟ شو بتشتغل؟ حيلة شرعية. ها؟ شلون؟ هذول هربوا وشردوا. ليش؟ لا بقول لك ابقى دقيقتين جاي، يعني انا اسوي للعالم. انت ليكون لا انا مازن على طول نطلع، ترى مازن بالعكس، بس هو رجال انه قال لك انه يا حبيب بس واحد ايميل يقول لك يلا هسه جايك. لا هلا طلع معي على فكره، هلا لسه طلع. اي يمكن اجا اتصال. والله ما بعرف، بجوز تعال نلعب انا وياك. العب جو، انا كنت اسد اللايف. يلا مش من ايمتى فاتح؟ والله هيك من شيء صار لي ساعه لو اقل. لو حبك مات يدمرني دوا. اي ملاتي بدنا نقولها. يلا شوي كيف يقولوا لها لارا؟ حسين كيف اسطنبول؟ انا بالامارات حبيبي. تركت يعني اسطنبول؟ لا بس هسه بالامارات. وكيف الشغل معك؟ الحمد لله كله تمام نشكر الله. الله يوفقك يا رب. والله عم شوفك والله ما شاء الله عليك، ان شاء الله موفق بكل شيء عم تعملوه. لا ما لي علاقه حبايب. روح سيزون 5. ما في سيزون 5 بعتقد، ما بعرف، يمكن ابعد حدا من هون. في النهاية إذا عجبكم الفيديو دعوا لايك واشتركوا في القناة ولا تنسوا تفعيل الجرس.